اقرأ أخيا ورتل القرآن اصبح فضيلة الشيخ وفقكم الله، هذه امرأة تسأل فتقول: نحن طالبات نحفظ ونكرر القرآن منذ 10 سنوات تقريبا، لكن أنا وبعض البنات معي لم نحفظه أبدا عن ظهر قلب، هل نعتبر خاتمات للقرآن ومن أهل القرآن وخاصته؟ أهل القرآن هم الذين يعملون بالقرآن، يعملون به، ما هم اللي يحفظون فقط. الذين يحفظونه ويعملون به أو يعملون به ولو لم يحفظوه فهم من أهل القرآن. كل من عمل بالقرآن فهو من أهل القرآن سواء حفظه أو لم يحفظه. أما من حفظه وهو لم يعمل به هذا ليس من أهل القرآن. اقرأ أخيها ورتل القرآن اسمح بصوتك.